Super sweet HIIT workout مثل ما قلت لكم، صح؟ Hi صبايا، أنا سارة. اليوم عزيزاتي بهذا الفيديو رح نبدأ السلسلة الثانية من تحدي ال6 أسابيع. هذا التحدي مثل ما خبرتكم قبل هالمرة إنه عملناه لحتى نبدأ عام 2021 بصحة وجسم وشكل أفضل. عزيزاتي هذا التحدي هو الجزء الثاني، اللي ما عملت الجزء الأول تلحق حالها فورا وتعمل الجزء الأول. Alright، وإذا كنتي عم تتابعيني بعام 2021 مو مشكلة، اعملي هذا التحدي على شكل سلسلة ال6 أسابيع لحتى تحصلي على الجسم المثالي. So عزيزاتي اليوم حضرت لكم super sweet HIIT للخواصر والبطن، يعني هذا ال HIIT حيكون يحرق الدهون العنيدة بكل الجسم، لكن حيكون مركز على دهون البطن والخواصر، وبنفس الوقت كالعادة رح نساعد على شد الجسم والتخلص بالترهلات. إذا كنتوا جاهزين خلينا نبلش فورا. خلي شعري هيك ولا ضبه؟ ضبي، حاضر. أول شي خلينا نحمي. حسي بالعضلات، حسي بالجسم، حسي بالمفاصل. ركزي معي. آخر وحدة، ثبتي، طحي لوح الكتف مع بعض. Yes. دوري دوري دوري، بالعكس بالعكس. دوري دوري دوري. بالعكس مرة ثانية. ايديكي مستقيمين مرفوعين. بالعكس آخر مرة. فوق تحت فوق تحت. بعرف، تحملي. صبايا المعصم، دوري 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 دوري. بالعكس. ايوه هيك، ايوه هيك. كيفك عبودة؟ عبودة من محبين سارة. بوسة لعبودة. مرة ثانية، فوق تحت. معي انتي؟ ركزي. 1 تحت، 2 تحت، 3 تحت، 4 تحت. خلينا ندور شوي الجزء. 1 2. دوري الكتف، ما تدوري راسك مشان ما تدوخي. برافو عليكي. شو رأيك؟ مدي مدي. برافو عليكي. فوق فوق فوق. دوري. معي انتي. مدي يمين يسار. هلا بدي اياكي يمين يسار. دورة واحدة بالعكس. مرة ثانية. وريحي، خدي نفس عميق من انفك وعطي من تمك، okay؟ وكوني جاهزة للتمرين اللي بعده. معي jumping jack. 1 2 3 and 4. 1 hop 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 hop. خليكي تستمتعي، ريحي ريحي ريحي. مرة ثانية. معي انتي؟ أنا معك. hop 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 hop. تك. راح الكتير، راح الكتير، راح الكتير. تحملي. وريحي. هلا بدي تحت فورا. جاهزة؟ معي. الايدين تحت الكتاب صبايا. حاولي تشدي بطنك، مؤخرتك. طولي الرجل، طولي، بعدي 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 بعدي. 2. وهو. ريحي 10 ثواني. مرة ثانية نعيده. جاهزة؟ لا ترفعي المؤخرة هيك، لا. ايوه هيك. كملي. 3 2 2 1. برافو عليكي. على الكوع هالمرة صبايا، على الكوع. معي انتي، يمين يسار. بشدي بطنك مشان اسفل الظهر قد ما فيكي. تعي على طرف بس لا تلمسي الارض. اخر وحده، ريحي. جاهزة؟ مرة ثانية. كملي. كيفك؟ شو رأيك بهذا التحدي؟ كله لمصلحتكم صبايا. تحدي نفسك دائما. طبعا ايمت ما تتعبي وقفي وارجعي كملي معي. 1. ارتاحي. هوب. بلشنا نخربط. بعنف، بطاقة، مو بتعب وأمت بده يخلص هالتمرين، لا استمتعي بالشيء اللي عم تعمليه. يلا آخر قفزة، آخر لكمة، كمان وحدة، برافو. خدي نفس عميق من انفك وعطي من تمك. Planks. Go. عمهل عمهل، اسحبي الركبة أكثر، هذا هو، ريحي. ماشي، اسحبي الركبة. لك يا سارة، يا سارة. برافو عليكي. شو كان اللي بعده؟ Twist. انزلي يمين يسار، يمين يسار. هذا هو. برافو عليكي، ريحي دقيقة. لا لا، 10 ثواني. أوهو. كملي. Hop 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 hop. برافو عليكي. تنفسي. 1 2، افتحي سكري. 1 2، hop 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 hop. آخر وحدة. 1 2، على الأرض. إيه. جاهزة؟ جاهزة؟ كوع ركبة، كوع ركبة، عمهل. لكن معك، لكني لكني لا تروحي، فيكي تريحي بس ارجعي. برافو عليكي. Hop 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 hop. آخر وحدة. مرة ثانية. تاك كم تاك كم تاك. الركبة حتيجي للكوع. أنا واثقة فيكي إنه أنت بداخلك واثقة بحلمك إنه رح توصلي لإله، مشان هيك عم تشتغلي. لو حسيتي بالتعب ما حتوقفي، لأني بدك توصلي لحلمك، توصلي لهدفك لو شو ما كانت. الصعاب تكون. نحن البنات اقوى من هيك، وبالاخص لما تكون الشغلة تعتمد على ال beauty. جاهزة؟ اللي بعده على الكوع صبايا، افتحي. اسرع اسرع. كملي كملي كملي. كملي كملي اذا تعبتي مثلي. وهو. معي انتي، بلشي. تحت فوق تحت فوق تحت فوق تحت فوق، بس هيك. وريحي. بلشي هالمرة يمين، اسحبي مدي، اسحبي مدي، يمين يسار يمين يسار. برافو عليكي، لا تحركي كوعك من على الأرض. بطنك مشدودة، بطنك مشدودة. أيوة هيك بالضبط. وريحي. معي انتي، تحت فوق وقفي، بس هيك. تحت فوق. صبايا اللي ما بتحسن تعملها توقف، شوفوا السر انك تفتحي ركبك وتضغطي على الكعب وتوقفي، okay؟ افتحي ركبك، مو مشكلة إذا لقيتي صعوبة، اتبعي الشاشة الصغيرة. آخر وحدة. Yes. معي انتي، اللي معي معي. تحت فوق قفزة، تحت فوق قفزة. هذا آخر تمرين. صبايا الكوع تحت الكتف، okay؟ رجل امام رجل. تحت فوق تحت فوق تحت. إذا صعب عليكي خلي ايدك على الأرض، مو مشكلة. هاو أو فوق. Yes. الطرف الثاني. فوق تحت فوق تحت. أنت أكثر من رائعة، أنا بهنيكي. من قلبي. Super sweet HIIT workout مثل ما قلت لكم، صح؟ So عزيزاتي، هذا كان كل شيء اليوم، ولا تنسي تشوفي قسم الشرح لحتى تتابعي سلسلة خطه 6 اسابيع، okay؟ لاول مرة مع ساره، لاول مرة بقناه اليوتيوب، لاول مرة خطه ال6 اسابيع لنهاية عام 2021. So عزيزاتي، بتمنى حظ موفق للجميع، قبلاتي، بحبكم كثير، اشوفكم بعدين، bye.